عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في فيديو النهارده هتكلم عن لندن رينج كيل زون سيت اب، وبالتالي انا لازم اتكلم عن 4 محاور اساسيه عشان اعرفك ازاي تقدر تتداول اللندن رينج. المحور الاول هو ازاي تتداول جوه اللندن رينج، رقم 2 الطريقه الصحيحه لتحديد الهاي واللو، رقم 3 هتكلم عن البريميوم والديسكاونت بمعنى امتى تشتري وامتى تبيع وازاي تعمل ده بشكل صحيح، رقم 4 هتكلم عن شروط الدخول المثاليه للسيت اب. وبالتالي لو هتكلم عن المحور الاول هو ازاي تتداول جوه اللندن رينج، لازم اوضح معلومه، والمعلومه دي مغلوطه عند الناس كلها، ان في فرق ما بين انا اتكلم عن اللندن كيل زون وعن اللندن سيشن. وبالتالي لو انا هتكلم عن اللندن رينج كيل زون سيت اب، واللي بدوره يخليني افهمك حاجه مهمه، ان اللندن كيل زون هي عباره عن تايم ويندو بيبدا الساعه 2 صباحا بتوقيت نيويورك يو تي سي -4، ينتهي الساعه 5 صباحا بتوقيت نيويورك يو تي سي -4. وبالتالي الثلاث ساعات اللي انا بتكلم عنهم دول هم جزء من اللندن سيشن بالكامل. لذلك لازم تفهم كويس ان اللندن كيل زون هي عباره عن السويت سبوت او المكان المفضل ان انت تاخد فيه تريد داخل اللندن سيشن بالكامل. حبيت بس اوضح المعلومه دي لان في ناس بتبقى فاكره ان اللندن كيل زون هي اللندن سيشن. وبكده انا ابقى انتهيت من محور رقم 1. هتكلم عن محور رقم 2 وهو الطريقه الصحيحه لتحديد الهاي واللو. لازم تفهم كويس ان انا الرينج بتاعي اللي انا بفوكس فيه او بركز فيه في الكيل زون هو من الساعه 2 للساعه 5. دايما محور تركيزي بيكون من الساعة 3 للساعة 4. من الساعة 3 للساعة 4 السعر دايما بيميل ان هو يكون لي القمة او القاع بتاعة السيشن. يجي في بالك سؤال دلوقتي، طب هل ممكن قاع جلسة لندن يتسجل الساعة 2 او بمعنى ادق قبل الساعة 3؟ طبعا ممكن. طيب هل ممكن قاع جلسة لندن يتسجل الساعة 5 او بعد الساعة 4؟ برضه ممكن. ولكن لو ده حصل ان قمه او قاع الجلسه اتسجل من الساعه 2 ل 3 او في حدود من 4 ل 5، لازم تفهم كويس ان انت طريقه التداول بتاعتك هتكون مختلفه للرينج ده، لان الساعه 3 للساعه 4 زي ما انا اتكلمت قبل كده عن السيلفر بوليت هو توقيت الماركت بيتحرك فيه بشكل شارب، بشكل اجريسيف، وفي نفس التوقيت الماركت بيميل فيه ان هو يتحرك في شكل وان دايركشن او اتجاه احادي، وات ايفر هو كان للاعلى وات ايفر هو كان للاسفل، ولكن التركيز بيبقى على التايم ويندو من الساعه 3 ل 4. واللي بدوره يخليني اقول لك لو انت ركزت على الساعه دي داخل الرينج ما بين الساعه 2 للساعه 5، انا بوعدك ان انت هتلاقي من سيت اب ل2 سيت اب خلال الاسبوع بالكامل. ولو جينا نحسبها بالعقل وبالمنطق، انت حرفيا مش محتاج غير من سيت اب ل2 سيت اب فقط لا غير خلال الاسبوع بالكامل. وبكده انا ابقى خلصت محور رقم 2. هتكلم عن 3 و4 ولكن هتكلم عنهم داخل الشرط. زي ما انت شايف ده فريم ال5 دقائق على الناسداك. لو تاخد بالك على التايم ويندو اللي موجود هنا، انا عندي الساعه 2 صباحا وهو بدايه اللندن رينج كيل زون لحد الساعه 5 وهي نهايه اللندن رينج كيل زون. ولكن عشان اتريد الحركه اللي موجوده هنا قدامي، انا لازم افوكس على الحركه اللي حصلت قبل ما الحركه دي تحصل. لذلك لو عملت زوم اوت عشان نشوف الحركه اللي حصلت قبل كده، لو تاخد بالك ده التوقيت بتاع اللندن رينج كيل زون. السعر قبلها كان ماشي في كونسوليديشن، وقبل الكونسوليديشن ده كان حاصل عندي حركه فيها ديسبليسمنت، حركه فيها اجريسيف موف للاعلى. طيب لو جينا نركز مع بعض على ملخص الحركه اللي حصلت هنا هنلاقي ايه؟ بكل بساطه هتلاقي ان السعر هنا كان عامل لي ماركت ستراكشر شيفت عند القمه اللي موجوده هنا، والسعر صعد بقوه للاعلى. وانس ان الحركه دي تم تكوينها وخصوصا قبل جلسه لندن، لازم اعرف كويس الرينج الحركه دي اتكون منين لفين، خصوصا لو كانت الحركه اللي حاصله هنا بشكل اجريسيف حاصله داخل جلسه اساسيه اوريدي السعر بيتحرك فيها. لذلك نطاق الحركه اللي كان موجود هنا ده كان داخل نطاق البي ام سيشن رينج. لذلك لو خدت فيبوناتشي وقست بدايه من القاع اللي موجود هنا للقمه اللي موجوده هنا، اشمعنى القاع اللي موجود هنا؟ ليه مش القاعده؟ ليه مش القاعده؟ بكل بساطه لان انا لما بستخدم الفيبوناتشي دايما بستخدم الهاي انرجيتك برايس ران، وبالتالي انا هنا بقيس مقدار الحركه اللي حصل بشكل اجريسيف. هل القاع ده كان فيه حركه بشكل اجريسيف؟ لا. طب هل القاع اللي قبله كان فيه حركه اجريسيف؟ برضه لا. ده القاع الوحيد او السوينج الوحيد اللي حصل منه انطلاقه بشكل اجريسيف للاعلى. ناتج الحركه اللي حصلت هنا السعر عمل لي ماركت ستراكشر شيفت وساب لي ان افشنسي موجوده هنا، ان افشنسي هنا، ان افشنسي هنا. لذلك انا دايما بيكون عندي الرولز لو انا هستخدم الفيبوناتشي ومش بستخدمه من اي مكان، لازم يكون في هاي انرجيتك برايس ران اقدر اعتمد عليها لو انا هستخدم الفيبوناتشي عشان اعرف البريميوم والديسكاونت ريلاتيف للحركه اللي حصل فيها ديسبليسمنت. وبالتالي لو تاخد بالك مجرد افتتاح السعر هنا، اول حاجه ببتدي ابص عليها هو انا فين من رينج الحركه السابق. رقم 2 انا ببص فين السيوله. بكل بساطه السيوله موجوده عند القاع اللي موجود هنا وفي نفس التوقيت عند القاع اللي موجود هنا. وبالتالي القاعين اللي موجودين هنا هم عباره عن سيل سايد ليكويديتي او ريلاتيف ايكوال لو. في نفس الوقت تحت الريلاتيف ايكوال لو دول
انا عندي فير فاليو جاب ايجابيه، مكانها موجود فين؟ عند البوينت 75 ليفل بالشكل اللي انت شايفه ده. دي الجاب الايجابيه اللي موجوده عندي، وده القاع اللي موجود هنا. الريلاتيف للقاع اللي موجود هنا هما ريلاتيف ايكوال لو، وبالتالي اثناء الافتتاح لو انا عندي تحيز بوليش او تحيز ايجابي احب اشوف السعر ينزل ياخد السيل سايد اللي موجود هنا، يتفاعل مع ديسكاونت اري وهي الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، خصوصا لو الجاب دي موجوده في الديسكاونت. وبالتالي خليني اعمل لك زوم على الحركه. زي ما انت شايف السعر هنا نزل للجاب الايجابيه، ولكن لو انا هتكلم عن الاوفر بوت والاوفر سولد كونديشن فلازم الفت انتباهك للميد نايت اوبننج، وهو اللي بيكون الساعه 12 صباحا بتوقيت نيويورك UTC-4. وبالتالي لازم تفهم كويس الهاي بروبابيلتي كونديشن، لان انت تاخد صفقه لون لازم يكون السعر تحت اللاين اللي موجود هنا او تحت الميد نايت اوبننج. في نفس التوقيت الهاي بروبابيلتي شورت كونديشن، عشان تاخد صفقه شورت لازم السعر يكون فوق الميد نايت اوبننج بالشكل اللي انت شايفه ده. طيب في حاله ان احنا كنا تحت اللاين بتاع الميد نايت اوبننج بالشكل اللي انت شايفه ده، وانا عندي اكسبكتيشن ان انا اشوف السعر يصعد للاعلى ناتج تداول السعر داخل ديسكاونت اري اوريدي في مكان ديسكاونت ريلاتيف للرنج السابق اللي انا وريته لك قبل كده، السعر هيتوجه فين لو هيصعد للاعلى؟ بكل بساطه انا عندي هنا باي سايد ليكويديتي، خليني اوريه لك. عندي باي سايد ليكويديتي بالشكل اللي انت شايفه ده هيكون تارجت لحركه السعر هنا في اوفر سولد كونديشن. وبالتالي لو انا جيت عملت لك زوم على التوقيت اللي انا اتكلمت عنه قبل كده، وهو الساعه 3 صباحا للساعه 4 صباحا، وهو التوقيت اللي بيميل فيه الماركت ان هو يتحرك في شكل ستريت، بيغيب فيه دايما التصحيحات. وده اللي يخليني اقول لك ان 80% من التريدز اللي انا بدخلها داخل التايم ويندو اللي موجود ده دايما الماركت بيتحرك بشكل شارب بشكل اجريسيف، بيقل فيه الريتريسمنتس، وبالتالي الماركت بيديني فيدباك فوري. لو انا كنت في التريد مع الماركت واون سايد في الاتجاه الصحيح فالسعر هيروح للتيك بروفيت بشكل صحيح وبشكل سريع. ذلك لو تاخد بالك احنا تحت الميد نايت اوبننج هنا، باي سايد ليكويديتي موجود هنا، السعر بيتم تداوله داخل ديسكاونت اري على ال5 مينت تايم فريم. لذلك كل اللي انا عايز اشوفه ان السعر يحول لي الجاب السلبيه اللي موجوده هنا بناء على فريم الخمس دقائق لانفرجن فير فاليو جاب عشان اقدر اخد منها انتري بالشكل اللي انت شايفه ده. وانس ان السعر حول لي الجاب السلبيه اللي موجوده هنا بالاغلاق اللي حصل في الشمعه الزرقاء اللي موجوده هنا، السعر افتتح في الشمعه اللي بعديها دايركت تريد للانفرجن فير فاليو جاب، ومنها السعر انطلق بشكل دايركت بشكل اجريسيف استهدافا للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا واستهدافا للميد نايت اوبننج بالشكل اللي انت شايفه ده. وبالتالي عشان ادخل التريد دي دايركت هحط الليميت انتري بتاعتي عند الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا، ستوب لوس تحت الاغلاق بتاع الشمعه السوداء اللي موجوده هنا، دايركت الهدف هيكون عند الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا كحركه اكسبكتد سهله جدا لحركه السعر. ولكن خليني اكون صريح معاك، انا مش بتريد على فريم ال5 مينت، انا دايما كل تداولاتي داخل نطاق ال1 مينت تايم فريم. طيب ليه؟ لان دايما الماركت لما بيتحرك في التوقيت اللي انت شايفه ده الماركت بيتحرك بشكل اجريسيف، وبالتالي لو انا السعر ما فعليش الاوردر، وانا بتكلم هنا بناء على ال5 مينت تايم فريم، لذلك كل الحركه الصاعده دي انا مش هقدر استفاد منها تماما. وده اللي بيخليني دايما استخدم ال1 مينت تايم فريم او ال2 مينت تايم فريم او ال3 مينت تايم فريم، دول افضل 3 تايم فريم من حيث الانتري لو انا هتكلم على ان انا اتريد حركه معينه بناء على البي دي اريز اللي هتكون متاحه واللي السعر اوريدي هيعمل لها ريتريسمنت اثناء تحركه للهدف بالشكل اللي انت شايفه ده. لذلك اثناء الحركه اللي موجوده هنا هتلاقي السعر اوريدي سايب جاب الثانيه الثالثه الرابعه لحد ما السعر وصل للهدف. لكن على ال1 مينت تايم فريم خليني اوريك، ده ال1 مينت تايم فريم، وهنا زي ما انت شايف السعر بيتم تداوله داخل الديسكاونت اري وهي الجاب اللي موجوده على ال5 مينت، وده الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. خليني اعمل لك زوم، لو تاخد بالك السعر هنا عمل لي ماركت ستراكشر شيفت، اول الجاب اللي موجوده هنا على ال1 مينت لانفرجن فير فاليو جاب، وانس ان السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا على طول انا اقدر اخد الانتري دي في الشمعه اللي موجوده هنا. طبعا استهدافي وقتها هيكون الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، ولكن لازم اكون حريص ان انا اخد جزء من الارباح عند الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. نيجي بقى للجزء المهم، لاحظ تفاعل السعر مع الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا، السعر اوريدي اتحرك بشكل اجريسيف، ولكن اثناء الحركه دي على ال1 مينت تايم فريم لو انا فاتني الدخول من الجاب اللي موجوده هنا، عند الجاب اللي موجوده هنا اقدر استخدمها كانتري. ستوب لوس هيكون تحت الجاب الثانيه، استهدافي هيكون الباي سايد ليكويديتي اللي موجوده هنا. في حاله ان انا كمان فقدت الانتري اللي موجوده هنا اقدر ادخل من الجاب اللي موجوده هنا، ستوب لوس هيكون تحت الشمعه اللي موجوده هنا،
استهدافا للباي سايد ليكويديتي اللي موجوده هنا. كل ده وانا عندي التراست الكافيه، التراست الكامله، لان السعر هيصعد للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، لان انا اوريدي موجود في اوفر سولد كونديشن، انا اوريدي تحت الميد نايت اوبننج، فكل الظروف مهيئه لحركه السعر ان هو يتحرك للحركه القويه اللي انت شايفها قدامك دلوقتي استهدافا للباي سايد ليكويديتي. لذلك اتوقع دلوقتي الناس فهمت ليه انا بفضل ال1 مينيت عن ال5 مينيت. ولو هتكلم بشكل جنرال ال1 مينيت لل2 مينيت لل3 مينيت هم افضل 3 تايم فريم للانتري، من حيث ان انا اشوف ديسبيسمنت في حركه السعر واقدر اعمل فيه انجيجمنت زي ما حصل هنا، زي ما حصل هنا، زي ما حصل هنا. كل الكلام ده على ال5 مينيت هتلاقيه عباره عن شموع بتتكون بشكل صاعد وجابات فاضيه السعر مش بيرجع لها. وهي دي الفكره، لان في ناس فاكره ان ال1 مينيت تايم فريم هو عباره عن فريم عشوائي، عباره عن فريم بيكون فيه نويز او ضوضاء، او الناس مش بتبقى فاهمه الحركه بتاعه ال1 مينيت. ولكن انا هنا دوري ان انا اصحح لك المعلومه عن طريق شيء بسيط انا هوضحه لك. الحركه اللي بتحصل على ال1 مينيت تايم فريم هي عباره عن ترس صغير داخل العجله او المكنه الكبيره اللي بتدور. لذلك لو افترضنا ان المكنه الكبيره اللي بتحرك الشرط هي ال5 مينيت تايم فريم، ال1 مينيت تايم فريم هو عباره عن التروس الصغيره اللي السعر بيستعملها عشان الحركه دي تتم بشكل كامل، بشكل فعال، بشكل فيه كفاءه وتوازن عالي بالنسبه لحركه السعر. وبالتالي على ال1 مينيت تايم فريم لو انا شفت اي inefficiency او اي imbalance او اي اختلال توازن زي الجاب اللي موجوده هنا، انا اقدر اشارك فيه. اختلال زي اللي موجود هنا انا اقدر اشارك فيه. اختلال توازن زي اللي موجود هنا انا اقدر اشارك فيه. انا بتمنى اكون وصلت المعلومه بشكل صحيح وبشكل دقيق، وبكده ابقى انتهيت من محاضره النهارده. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى الفيديو يكون ملهم بالنسبه لك، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.